لكن بسرعة كانت طايرة طيارة. خي أستراد. ايه يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. دغري نزلت من السيارة. هوليك شكلهم إذا حاطين حزام أمان علقوا. مش بعيد عن المحطة. حتى الجيش ركض. ركض يجيبوا طفايات من عندنا. هذا صار بجد. هي فارس. خلص اخذت يا حرام. خلص وحموا. أوف.